أهلا وسهلا ومرحبا بالأخوة والأخوات الأحياء منهم والأموات، تحية الجميع. لنفرض أن لجنة من حقوق الإنسان في بلد ما، لنقل مثلا السويد، عملت زيارة لبعض السجون في مدينة مالمو لتعد تقريرا عن طريقة معاملة السجناء، فقامت بتقييم السجن أليف من حيث نوعية الطعام المقدم للمساجين وغرف السجن، الزنزانات، وعدد مرات تنظيفها في الأسبوع، مع زي ملابس السجن، وما هي الأمور الترفيهية التي يمارسونها يوميا أو أسبوعيا، وهل توفر لهم إدارة السجن ما يحتاجه السجناء لهذه الفعاليات كساحات لكرة السلة أو بناء الأجسام أو أماكن العبادة، إضافة إلى الزيارات المخصصة للسجين لمقابلة أهله وذويه. وهذه الأمور تسري حتى على السجناء السجن الانفرادي. وكذلك إذا لم يكن للسجين مهنة معروفة قانونية يتكسب بها قبل القبض عليه، فلا بد له من تعلم مهنة أو حرفة قبل انقضاء فترة حبسه، ليكون مؤهلا للاندماج مرة أخرى في المجتمع الذي فصل عنه أثناء فترة عقوبته. لذلك توجهت اللجنة إلى هذه الورش لترى أهليتها وخلوها من الأدوات الحادة لضمان أمن وسلامة الجميع، ثم استمعت في الأخير إلى مشاكل السجناء وشكاويهم عن نوعية الأكل مثلا وكيفية معاملة السجانين لهم. بعد انتهاء الجولة التفتيشية جاءت نتيجة التقييم دون المتوسط. بعد سماع بعض الشكاوي أعدت اللجنة تقريرا بذلك ورفعته إلى الجهات المختصة. تبين أن السجناء يعاملون باحتقار عند ندائهم للتجمع، كما تم التأكد من حالة سجلت حوالي قبل شهر تقريبا، حيث قام عمدا بعض السجانين بإصدار ضوضاء استمرت إلى منتصف الليل، وكذلك حتى في 4 صباحا، ثم قاموا برش السجناء الذين كان بعضهم كبار السن بالماء البارد لمنعهم من النوم. كان ذلك الإجراء عقوبة لهم جراء شتمهم مدير السجن. تلاقت منظمة حقوق الإنسان ووسائل الإعلام هذه التقارير، ووصل الأمر إلى أن يطرح هذا الموضوع في البرلمان السويدي، ولجوء ذوي السجناء إلى المحاكم لرفع قضايا ضد إدارة السجن، فتم إثارة الرأي العام، وخرجت مظاهرات مصحوبة بلافتات، مما دفع وزير العدل بأن يقيل مدير السجن. ثم مرت نفس هذه اللجنة على السجن باء لسجناء سياسيين ينتقدون أداء الحكومة، ومنهم من وصلت به الجرأة أن لا يصدق بوجود رئيس للدولة بسبب كل هذه الفوضى التي تعاني منها السويد، وتوقفوا حتى عن ترديد النشيد الوطني، لأنه لا يعتقدون أن كلامه صحيح، وإنه مجرد كلام تافه لا يتناسب مع معطيات العصر، فقرروا أن يغادروا السويد بسلمية، لكن تم القبض عليهم عند الحدود النرويجية وإرجاعهم بالقوة مرة أخرى إلى بلدهم. مرت اللجنة المختصة لتلقي نظرة سريعة عن أحوالهم وطرق معيشتهم، وإذا بهؤلاء السجناء معلقين من صدورهم، وتخرج من ظهورهم صنارات وخطاطيف، ويصب فوق رؤوسهم ماء من الحميم يتم إيصاله إلى درجة الغليان لينزع جلود الضحايا بسهولة. توزع عليهم ملابس بطيئة الاحتراق، تضرم فيها النار، ويتركوا في باحة السجن يصطرخون ويركضون وسط ضحكات وكهكهات الناس المارة خارج السور. ومجموعة أخرى مربوطة بسلسلة طويلة وأيديهم مغلولة إلى أعناقهم، تقرض لحومهم بمقاريض حديدية، ثم يدخلون إلى غرف لشي الوجوه على النار يقلبون فيها ظهرا لبطن، ويوضع آخرون في أفران حرارية تغلي لها أدمغتهم. وأما ما ينتج من قيح نتيجة ذوبان الجلود والعيون والأمعاء فتقدم كوجبات طعام لبقية السجناء، وشرابهم من رصاص مذاب. وإذا ما فقد أحدهم الوعي من شدة النزيف والألم يتم إعطاؤه دماء جديدة وأبر إنعاش تغرس مباشرة في القلب حتى يستعيد وعيه ليذوق العذاب. برأيك ماذا سيكون تقييم اللجنة لهذا السجن؟ وماذا سيكون رد فعل الرأي العام ومنظمة حقوق الإنسان العالمية؟ لا أعتقد أن عاقلا سيقول بأن إدارة السجن باء أفضل من إدارة السجن أليف.
إذا كان هؤلاء السجناء أولاد كلب ويسبون الحكومة فممكن أن تعدمهم وتخلص، سهلة يعني. لكن ما الهدف من كل هذا التعذيب؟ ما هي النتيجة المرجوة بعد سلخ الجلود وإطعامها لهم كما فعل بابن المقفع؟ رأيي هو التعامل مع هذه الكارثة كما تم التعامل مع معسكرات أوشويتس وغرف الغاز. يجب أولا إلقاء القبض على مأمور السجن وأتباعه العاملين في السجن. ثانيا الكشف عن حالته العقلية، فإذا كان سليما من أي ورم في الدماغ قد يؤثر على قراره، حينئذ لا بد من إصدار حكم الإعدام بحقه بسبب الجرائم الوحشية التي كان يتلذذ بها عند ممارستها على ضحاياه. ثم غلق السجن إلى الأبد ووضع السجناء تحت العناية المركزة وإجبار العالم بالاعتراف بالجرائم اللا إنسانية التي حدثت لهم، وملاحقة كل من يريد تطبيق هذه الأفكار قضائيا حتى لا يخرج لنا مثل هذا المجنون مجددا. في الدول الغربية بعد إطلاق سراح السجناء الخطرين بإطلاق سراح مشروط طبعا، يوضع في برنامج قد يكون مثلا أنه يراجع أحد المكاتب التابعة لها، ويقدم تقرير أسبوعي مثلا، أو يضعون سوار إلكتروني حول كاحله حتى لا يغادر البيت أو المنطقة التي يسكن فيها. وإذا كان هذا الشخص معتدي جنسيا sexual predator أو مثلا مغتصب أطفال أو نساء وقد قضى مدة حكمه، فيتم تحذير أهالي المنطقة منه عند التعامل معه، أو ممكن أن يكون الحكم مؤبد إذا كان هذا المجرم يهدد السلم المجتمعي أو قاتل متسلسل مثلا، وهكذا حسب نوع الجريمة. أما نظام الجريمة والعقاب الإلهي الذي بحسب ما يقال لنا أنه مطلق العدالة واعة العقول لن تستطيع أن تقدح في أي جانب من جوانبه، يقول أن غير المؤمن بالإله الإبراهيمي طبعا سيعذب بالطريقة التي شرحناها وإلى أبد الآبدين. ما هي الحكمة من كل هذا التعذيب؟ لا نعرف. ما هي النتيجة المرجوة من التعذيب؟ لا يوجد. هو فقط تعذيب لأجل التعذيب. وأما المسلم الذي اقترف كل هذه الجرائم التي تتخيلها فإنه سيعذب أشد العذاب طبعا، ولكنه لا يخلد في النار بإجماع المسلمين. بعد قضاء هذه العقوبة القاسية جدا وتقطيع أوصاله من قبل الإله سيخرج إلى الجنة مباشرة، وسيعطى فجأة كواعب أتراب وجنات وقصور من قبل نفس الإله الذي كان يعاقبه. يعني مو أنه أطلقوا سراحه وخلاص، لا، بل أغدقت عليه المكافآت من كل مكان فقط لأنه ولد في عائلة مسلمة. ما سيقوم به هذا الإله المعتوه بعبيده الآبقين لا يقارن بكل ما فعلته النازية خلال الحرب العالمية الثانية. في عام 1941 جرب النازيون شاحنات الغاز للقتل الجماعي. كانت شاحنات الغاز عبارة عن شاحنات مغلقة بإحكام مع تحويل عادم المحرك الإكزوست إلى داخل المقصورة. بدأ استخدام عربات الغاز بعد أن اشتكى أعضاء وحدات القتل المتنقلة من إجهاد المعركة والألم النفسي الناجم عن إطلاق النار على أعداد كبيرة من النساء والأطفال. كما ثبت أن استخدام الغاز أقل تكلفة. هذا المصطلح وحدات القتل أو ديث سكواد أو بالألماني ايسنس جروب قتلوا مئات الآلاف من الناس بالغاز، معظمهم من اليهود والغجر والأشخاص المصابين بأمراض عقلية. بعد سنة أي سنة 1942 بدأ القتل الجماعي بشكل منظم وفي غرف غاز ثابتة في بولندا المحتلة. واستخدمت غرف الغاز هذه غاز أحادي أكسيد الكربون الناتج عن محركات الديزل. أثناء تفريغ الضحايا من العربات التي كانت تستخدم لنقل الماشية قيل لهم أنه يجب تنظيفكم عن طريق أخذ دش ما بين قوسين استحمام، فادخلوا بأذرع مرفوعة للسماح لأكبر عدد ممكن من الناس بدخول غرف الغاز. وكلما كانت غرف الغاز مكتظة زادت سرعة إصابة الضحايا بالاختناق. في معسكرات أوشويتس سيئة الصيت قام النازيون بقتل حوالي 6000 يهودي يوميا ولأكثر من سنة مستخدمين غاز يدخل في صناعة مبيدات حشرية. هؤلاء النازيون المساكين والمغضوب عليهم حاليا لا يقدسهم أحد تقريبا، بعكس الإله الرحيم الذي سيفعل بمليارات البشر ما لا عين رأت
ولا أذن سمعت. وإذا قمت بانتقاده فأنت ستجرح مقدسات المؤمنين سواء كانوا مسيحيين أو مسلمين، وقد يحاول أحد أعضاء وحدات القتل أو الإرهابيين قتلك، لأن هؤلاء المساكين لا يمتلكون السيطرة على مشاعرهم المرهفة، وسيلتمس بقية المؤمنين له العذر ويلومون الضحية لأنه أساء لهذا الإله السادي. انتهت إلى هنا قصتنا هذا اليوم، وشكرا جزيلا، مع السلامة.